إخواني أخواتي، أهلا وسهلا ومرحبا بكم فيديو جديد. إن شاء الله. كنتمنى إن شاء الله تكونوا دائما في أحسن حال والأحوال، وكنتمنى دائما يكون عند حسن الظن ديالكم. واليوم إن شاء الله عندي لكم وصفة تحت الطلب ديال المتتبعين اللي طلبوا مني وصفة تكون وصفة طبيعية، تكون وصفه ديال جدات، وكذلك تكون المكونات ديالها اللي متوفره للناس اللي كيعانيو من الكحه الشديده، وكذلك السعال. وكيف ما كتعرفوا الجو متقلب، مره سخون مره بارد، ولهذا بزاف ديال الناس كيتصابوا بنزلات برد حاده اللي صراحه كدير حتى التهابات في الحلقه. لهذا اليوم بغيت نتقاسم معكم هذه الوصفه هذه اللي هي صراحه كيف ما كتشوفوا راه المكونات ديالها ساهله ومتوفره في المطبخ، وساهله حتى الطريقه ديالها، وهي كتعتبر بحال مشروب، بحال السيرو اللي هذيك السيروات اللي كنشريو تيكونوا من الصيدليه. هذا السيرو تيكون مصوب من الدار بطريقه سهله، وكذلك بمواد اللي فيها منفعه للجسم. فاهلا وسهلا ومرحبا بالجميع. كيف ما كتشوفوا هنايا عندي اللفت، هنا عندي العسل. يقدر مكان العسل ويكون عسل حر، الا ما عندناش العسل نديرو فقط سنيده. هنا كذلك عندنا الحامض. اولا قبل كل شيء غادي ناخذوا هذا اللفت هذا، وان شاء الله غادي نقيه وغادي نحكو، وغادي تشوفوا معايا الطريقه. ها هو اللفت ديالنا بعد ما نقيناه. و هاد الخضره ديال اللفت راه كتحتوي على مواد فيها مضاده ديال الاكسده اللي كترفع نسبه المناعه في الجسم. لهذا هذاك الشيء علاش ملي كنديروه في الادويه الطبيعيه هكا ديال امراض بحال الكحه راه كتنفعنا. مهم جدا. الان هاد اللفت ديالنا غادي نحكوه مزيان هنايا، ضروري في هاد الحكاكه الرقيقه. شفتوا غادي نحكو كله، كنحكو من بعد غادي نرجع لكم. اللفت اللي خصنا نستعملو لهذا الدواء خصو يكون اللفت باقي جديد باش كيكون فيه الماء، لان حنا محتاجين بهذاك الماء اللي غادي يطلق لينا من هاد فاش حكيناه. هاد الماء هو اللي غادي نحتاجو. لهذا ديروا اللفت تكون باقا جديده صافي بحال هكا. غادي نحكها كامله من بعد غادي نرجع لكم. هانتوما كما كتشوفوا راه غير لفته وحده. شفتوا شحال خرجت لينا؟ شفتوا صافي. كناخذ واحد الانيه تكون نقيه صافي، وغادي نفرغ فيها. شفتوا راه لفته وحده راه خرجات لينا. هانتوما شفتوا، ها هي هنا. ممكن نضيفوا العسل، ممكن نضيفوا سنيده اللي عندكم. ممكن تضيفوا سنيده، ممكن كذلك تضيفوا سكر كلاصي اللي عندكم. الا عندكم العسل، كيف ما كتعرفوا العسل راه طبيعي، العسل الحر مهم. تكون عندنا الوصفه يعني 100% طبيعيه. الا ما عندناش راه لا يكلف الله نفسا الا وسعها، كنديروا السكر ماشي مشكل. الان غادي نضيف واحد 2 معالق ولا 3 ديال العسل على حسب اللي بغينا. شفتوا هنا بالنسبه للفته وحده نديروا 2 معالق صغار صافي، 2 معالق ونص. ما كاينش ضرر كيف ما كتعرفوا. العسل الحر كيف ما كتعرفوا راه كيداوي بزاف ديال الامراض، مفيد كذلك للصحه بزاف. هاد الوصفه هذه خاصه حتى بالنسبه للناس اللي كذلك كيف ما قلت لكم عندهم التهاب في الحلق ضيق التنفس. مع كيف ما كتعرفوا ملي كيكون ضربنا البرد تترتفع درجه الحراره في الجسم، يعني كنكونوا انتم شفتوا انتم شويه بشويه غتبدا تطلق الماء. انتم شفتوا هاد الوصفه هذه نخليوها ملي نديروه دابا العسل نخليوها على الاقل 3 ديال الساعات،
ولا من الافضل نخليوها ليله كامله في الثلاجه حتى الغد في الصباح عاد نستعملوها. هانتوما شفتوا، هانتوما شفتوا، ها هو هذا واحد السيرو اللي هو طبيعي. ممكن ديروا هذا اللفت، ممكن ديروا حتى اللفت اللي تنقولوا هذاك الموف اللون ديالو حجري حتى هو ممكن ديروه. الان انا هذا هو اللي متوفر عندي. هذا ما نبقاوش ندقوا في الاشياء، راه لفت يعني نفس الخضره، غير هذه دابا موجوده بكثره اللي تيكون حتى داك اللون، داك اللفت اللي هو حجري حتى هو راه مفيد جدا. هذاك غادي يكون كاع كثار من هذا، لان هذا كتكون فيه واحد المروره زايده، يعني زايده فيه فوائد اكثر من هذا اللفت اللي تيكون غير ابيض فقط. الان صافي ضروري نغلق ونسقفي هذيك. صافي الان غادي نغلقها. من بعد غنقول لكم فوائد هاد الدبليج ديال النحاس، فوائد ديالو على الصحه. ان شاء الله واحد الفيديو غادي نشرح لكم الفوائد المهمه اللي هي خصنا ضروري يكون عندنا ونديرو في يدينا. هاد يا اما خاتم ديال النحاس يا اما دبليج ديال النحاس كيف ما كتشوفوا. الان غادي نديه الثلاجه وغادي نخليه ليله كامله. من بعد غادي نوري لكم كيفاش غادي يكون ان شاء الله. الان بعد ما باتت لينا هاد الوصفه ديالنا في الثلاجه، شفتوا حتى الحجم ديالها راه نقص، ما بقاش كي كان. شفتوا هانتوما الان، هانتوما كيبان لكم الماء. غادي ناخذ واحد الصفايه وغادي نصفي هاد الخليط. من بعد نرجع لكم. هانتوما الان، هانتوما غتشوفوا شحال ديال الماء غيخرج فيها. هانتوما شفتوا باش ماشي تقولوا راه الفته وحده، راه هانتوما شتو غنبقاو نعصروا فيها بحال هكا حتى كله ننزلوا هذاك الماء اللي طلقات لينا هاد الفته مع العسل. شفتوا دابا هذا فيه فائده كثيره. شفتوا حنا كنعصروا هو كيزيد. هانتوما شفتوا صافي غنعصروا مزيان. ها هي صافي انا غنحيد هذا. هانتوما شوفوا شفتوا. الان غادي نزيدوا ليه واحد شويه ديال العصير ديال الحامض. كيف ما كتعرفوا الحامض فيه فيتامين سي وفيه كذلك مواد كثيره نافعه للجسم، وكذلك كتعرفوا انه مطهر حتى هو للجسم، يعني كينظف. لهذا غادي نزيدو باش كنحصلوا على واحد المشروب. غنزيدو مقدار ملعقه بحال صافي. ها هو الان هذه واحد المعلقه كبيره. صافي ها هو المشروب ديالنا، ها هو حضرناه. بعيد عن المشروب اللي كيتباع في الصيدليه اللي كله غير مصنع، ماشي طبيعي، غير صراحه اللي كندخلوا شي حاجه للجسم ديالنا اللي ما كنعرفوش شنو هي المكونات ديالو. بالنسبه لهاد الوصفه هذه بالنسبه للكبار راه كنعطيو معلقه كبيره على راس كل ساعه، وبالنسبه للاطفال كنعطيو تما معلقه صغيره على راس كل ساعه. صافي حتى كيكمل لنا هذا المشروب ديالنا ولا هذا السيرو ديالنا. وعاوتاني كنديروا عاوتاني خلطه اخرى. ممكن بلاصه ما نديروا الفته وحده نديروا جوج، ماشي مشكل. المهم حنا هذا غير حضرته لكم باش تشوفوه، باش تعرفوا الطريقه ديالو. راه ان شاء الله كيكون الشفاء كيسرع بالشفاء. وحتى بالنسبه للناس اللي تيكونوا مرضى بالكحه وتجيهم ديك الالتهابات كيضرهم الحلق ديالهم، راه ان شاء الله هذا الدواء راه فعال ويغنيكم على الادويه اللي كتباع في الصيدليه. الدواء ولا هاد السيرو اللي هو الطبيعي راه ان شاء الله غادي تبان لكم النتيجه النهار الاول،
وفي ظرف يومين 3 ايام غتوليو ان شاء الله بخير وعلى خير وفي الصحه جيده ان شاء الله. حتى هو راه صالح كيحيد هذاك اللي كنقول حنا البلغم، يعني ديك التنخيمه اللي كضر حتى هي في الصدر، ديك نزله البرد الشديده. يعني راه هذا المشروب اللي هو طبيعي وفيه مكونات غير مضره نهائيا بالصحه، بالعكس هي راها مزيانه للصحه ديالنا. كنتمنى ان شاء الله هاد الوصفه هذه تعجبكم وتنال الرضا ديالكم وتنتوما تستعملوها، والله يشفي كل مريض. وان شاء الله موعدي معكم ان شاء الله في فيديو اخر، وان شاء الله وصفه اخرى ومعلومات اخرى. تحيه خالصه لكم والى اللقاء.